ولا يا عرباوي، ارمي بياضك خط القناوي، وان كنت شاري يدهم زمانك المهر مركب وانت معداوي. عرباوي شغلاه الشابة الحلوة الصنيورة، أم التربيعة بترسم ضلاية على القورة، وضفاير غارت من القصة رقصت على رن الخلاخيل، وعيون يا صبايا ما تتوصى غية وبتطير زغاليل، بتبص بصة الله عليها الشمس تخجل قدام عينيها، والبدر يسهى لما يراعيها. وش حال انا يا ابو قلب غاوي، قلبي يا قلبي يا ابو الحيارة، والله لعملك شارع وحارة، وابنلها عشة بالني الاخضر، وحبة حبة تصبح عمارة، لابدر الصحراء خضرة ومية، وازرع الحنة في ايدها وايديا. اهدى يا قلبي صبرك عليا، والصبر هو المداوي. والله يا هوى مغرم صبابة، وقالوا لي أهل الهوى غلابة، أنا قلت شاري وما دمت شاري، لو كانت نغم قلبي ربابة، وأصر الهنا في طرحة تلي، وابدر عشنا ياسمين وفلي، واخلف ظنكم في الحب يلي فاكرين الهوى دمع وشكاوي. أساتذة البلاغة قالوا لنا إن من ضمن الحاجات اللي بتميز الشعر المعتبر حاجة اسمها الخيال الكلي أو الصورة الشعرية، ومكونات الصورة دي هي الصوت واللون والحركة. الثلاث عناصر دول بيعملوا ثراء في أي نص شعري، وبالطبع في أي نص غنائي.